الوضع هنا معمل الياجور مسكر، علي البصلي او حلوة تو ما نعرفش واش سام، ما ثم حتى شيء، ما ثماش لا خدمة لا ثم شيء. علاش ما يعملوش لها 4 5 مشاريع معامل باهين باش تنقص البطالة وتنقص كل شيء؟ علاش لا؟ نسينا تشوف لا خدمة لا تشوف تو القهوة هاني معبي بالعبيد، لا خدمة لا ثم شيء. علاش ما يعملوش حاجة بيها، حاجة تصلح للبلاد، حاجة بيها تنقص البطالة وينقص كل شيء، ويعاونوا هاك الزواولة القليل وك ما عندهمش. فهمتني؟ هذاك شي برشا معاناة شوي، واشتر العباد الكل تطلب في تعرب، اشتر العباد الكل ديال هاك تشوفها كل السادة الحيوط. فهمتني؟ هذاك شنو الطالب؟ ان شاء الله برك يعملوش لها معامل هنا 4 5 معامل تو تنقص البطالة وينقص كل شيء.